صباح الخير عليكم. عمركم شفتوا شي واحد جاي يدير pique-nique بوحديتو؟ هي انا جاية لالا ندير pique-nique بوحدي. جاتني واحد الفكرة انني نجي للطبيعة والخضوره ونرسم. بغيت نرسم شي حاجة اللي زوينة وندير pique-nique ونصور لكم ان شاء الله هذا ال vlog ونوريكم حتى البلاصة كي دايره. المهم انا اليوم كاينه في غوانهوامون. نزيدو نبداو النهار ديالنا، ماشي النهار، العشيه. المهم نوريكم معايا شوية الخضوره، نوريكم هنا طالقين الماء. تراتاتا. لا نقلبوا على شي بلاصة زوينة باش غنجلسوا ونبدا الرسم ان شاء الله. شوفوا الوريدات، ما تيبانوش لكم هنا راهما. شوفوا معايا ما شحال زوينين. ماما نهار كان جات كنت تحماق على هاد النويورات هادو، كيعجبوها النويورات. غنشوف الى لقيت شي بلاصة زعما في الجريدة في الارض، اولا نجلس غير في الكراسة. تا انا نجلس في الكراسة. شوفوا هنا النويورات عاوتاني. شوفوا هادو اللي في ال rose، شوفوا هادو شحال غزيولين، بحال فيهم ال bleu وال violet بجوج. شفتوا الشجيرات هنا. معايا هنايا نويرات شحال غزيولين الخضوره. coquelicot، عرفتي اول مرة في كوريا غنشوف coquelicot. باش كيخرج في المغرب كنت كنشوفه بزاف، ولكن في كوريا كنظن اول مرة غنشوف coquelicot. مازال كنقلب على شي بليصه فين نجلس فيها. انني نرسم في هاد البلاصة هادي، المنظر هذا بحال ميني شلالات حدايا الوريضات، غادي يعطوني الالهام باش نرسم شي حاجة زوينة ان شاء الله. جايبه معايا داكشي ديالي هنايا، غادي نجبد البيتر ديالي والالوان ديالي. فاليوم غادي نرسم بال oil pastel، هو اللي غادي نرسم به. غادي نجبدو هادشي، لقيتهم كيبيعوا هاد الدفتر هذا، قال لك تقدري ديري فيه la peinture وما كيتخسرش حيت فيه وراق غلاظ. ونعمرو كامل بالرسومات ديالي، غادي يولي بحال واحد الكتاب فيه الرسومات ديال ابتسام. ندوز بحال هذا باش غادي نبدا نقاد. هذا هو الشكل النهائي ديال الرسمة ديالي. كنتمنى بانها فايدتكم. المهم نشرح لكم شنو رسمت هنايا. رسمت واحد الراجل كيشوف فيها كيدير ليا كده. رسمت بان الرحمة الالهية ديما كاينه معانا، هذيك الرحمة اللي كتنزل من السماء كتهبط عندنا الارض وكتمشي الاعماق ديال الارض ديالنا، وكل شيء عنده الحق ديك الرحمة الالهية. المهم هذا كانت هي العبرة من الصورة اللي بغيت نرسم اليوم، وكنتمنى بانها تعجبكم الرسمة ديالي. كنتمنى بان هذا الفيديو يعجبكم، واللي كنتو بغيتو فيديوهات ديال الرسم اكثر خليوها لي في les commentaires، وان شاء الله نشوفكم فيديو جاي. خلوها لي فراسكم. Bye bye.